بابا حلوف قبلنا عمبا امسا خلنا زربا እሺ ያው አና ረሄላ ጎል ማርሻሊያ ንስኻና ዓርስ ኻዱ መፋለጥ ካልና معات كويننا هاجري ጋሻ ሲኮን ካን እንደውም ተመልከትና ሎ ማዕንቲ በخبر يوم عديمو مخا ላሎይ ዓደይ ወለላ ላሎይ አታፈመላ መቸም ሐዲካ ከምዚ ከድካና ፊቃየት ብለን እንወዶ سينني سدة لمالي لك حسوم عبد ما كعدي أمو حجسين من خنا فيكا حازتي عرفتي زكير سلازي ما تخرايهم يا من قد بالسماي رحضو كربا أو ما عسكت متصدليخا لو يغتبا كاو خوي خطمت عبكتما ولا هاجر السب أي قداث نسخة دقة لميتكس أي تحازلي عديدتلي جرح سميو شويلوتي እሺ ይኹን ህይወት ከኸመይ ይገብረካሎ علي فيلي ودي فتنا ترى أغسلك لنا أجو خاد حن جند حرينا ويحجي زين عيك خمير حيوكاني أي كم كلام تبعك حامقو بين الأخو كافتم ذكنقو النام سكبرت بعت بيت كاب خمي تلاليخو زي تسقمنا برانا يكون عنك تغيرنا فقري كلبت واو ما كم شعون ملك عنو يعني راودو تمزلوا من ذكي حموسو هذا من برتقني الواسو زقارم يو جنس شعونا حدار توقعي مثلك نيرو أي مثلن النيرو فتوى تغياري كاو خنتاي زول حتقري وكالا ولد الله ولد الله ولد الله صبوق مچم አብከይደ ድማ ብዙሕ ተጓንፎታት ፈተናታት ከጋጥሙ ግድንዮ ክሳብ ሕጂ ብምጽናዕሁም እንታይ ይስማዓካ بدم دير الساعة نحز عمك انبركر كبدو خمس سلامك ገረም እስኪ ንዞም ናይ ሕጂ ፍቁራት ከንታይ ትመኽሮም هاي طعمني كفي بزي عدار كامتنا كابتو ورازي እምነትከ ብኸመይ ምዕቃብ ይከኣል ብሓለዋ انت فتيا بعلات وازو لفقر دحالوا يقزو ካብ ጅማሮ ናብ ፍጻመ ንምብጻሕ ከንታይ የድልዮ ኣብ ሓዳር ማለት እዩ سني تبدك سني تبغزا زسما غيرا اللوا هذا اوكي ኣብ ዓለም ኣይትካን ትብሎ ነገር እንታይ እዩ عالميك حلو سمي زيتك علي اسمني ንሰብከ ብኸመይ ትገልጾ انت فتو طعمي لازم انت تسلق لبو زي ركب سب ኣዝየ ዘመስግን ኣብ መጨረሻ ትብሎ እንተሊካ عالم قطر